عليكم ورحمه الله البنات، كي دايرين؟ صحتكم لاباس؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله على خير يا ربي، بصحه جيده ان شاء الله، وتكونوا وجدتوا رمضان وانتم مستعدين انكم تصوموا ان شاء الله وتقوموا بالعباده ديالكم كما ينبغي. المهم ان شاء الله نما على بركه الله. فاحنا غادي نوجدوا كما كتشوفوا هنايا، غادي ندير برجر سميتو باللادن. دابا ان شاء الله غادي نديرو العطريه كما كتشاهدوا هنايا. درت ديجا نتوما حكيتها، غادي نضيف شويه ديال الكمون، غير شويه، ما نخلي هادشي يترقد شي ساعه ولا ساعتين. غندير شويه ديال السكنجبير، شويه ديال البزار، مليحه، راني ديجا غسلتها بالملحه دونك ما غاديش نكثرها. صافي، وغادي ندير له شويه معلقه ديال الموطه. خليكم معايا. دابا غادي نضيف جوج معلقه ديال هاد الموطارد اونسيان، لونسيان زعما طبيعي ما فيهش قديم، شي بحال هادشي. وغنضيف هاد المعلقه، ندير شويه ديال الربيع، وغادي ان شاء الله نضيف له واحد جوج معالق ديال الياغورت طبيعي. خليكم معايا ومن بعد ان شاء الله تشاهدوا هادشي. نضيف الربيع، نضيف له كذلك شويه ديال الزيت البلديه، ماشي بزاف غير شويه. قبل ما نضيف ليه البنات ياغورت، غادي نضيف بعدا الحامض، عصير ديال الحامض. غادي نخلي كاع فيه هاد الحامضه هكا. من بعد حيدوا هاد لي انا شدتي فوني بيد وحده، داكشي علاش. المهم صافي هكا. نضيف له شويه ديال الخل، الحامضه نخليها هكا. نضيف له شويه ديال الخل الابيض. صافي نخلي هادشي يترقد. عاد من بعد عاد غنجيب اخر حاجه هو ياغورت. سلام البنات. المهم دابا بعد ما ترقدنا هذا شي شويه، غنضيف له غير معلقه صغيره ديال هنا، غادي نضيف له معلقه صغيره ديال الياغورت طبيعي باش يجينا رطب كلشي. على هذا القياس. من بعد غادي نطحن هاد المكونات كاملين ان شاء الله. خليكم معايا. بعد ما البنات ضفت هذا، دابا طحنت هنا شويه ديال لا شابلور، حمرت غير الخبز ما تحمرش ليا بزاف. المهم راه غير طريف صغير، راه قلت انا نغربلو باش ناخذ لا شابلور، ماشي بزاف كيبان لكم ولا؟ صافي غير هاد شويه هكا، راه غير طريف. اش نقول لكم، ربع خبيز. هذا راه ما طحنت. المهم صافي هادشي غنديرو ماشي كنجيب حدايا سميتو باش تشوفوا الربع. حركت هذيك داكشي، حركت سميتو اللعيبه اللي شاده ليا التليفون. المهم غادي نحط هادشي هنايا سميتو في الربع يطحن كما شاهدتوا. راني غادي نضيف شويه ديال المطارد عادي، معلقه صغيره. غنضيف معلقه صغيره، ماشي معلقه صغيره كلها، ربع ديال المعلقه صغيره. غادي نضيف حتى شويه ديال الزيت البلديه باش هادشي يطحن. ممكن اللي ما عندوش زعما الثومه هكا وعنده الثومه يابسه راه يدير غير الثومه اليابسه مطحونه. غادي نضيف شويه ديال التحميره، غير شويه، معلقه صغيره.
صافي وغادي ندير هاد المكونات هنايا. نضيف هاد المكونات هنا، كلشي غادي يطحن. الله اكبر. لا المهم غادي نطحن هادشي البنات. شفتو الدرس. المهم نطحن هادشي ونرجع لكم. صافي البنات، هو خليت فيه شويه، راه ماشي طحنتو بزاف. هذا تنمسحو، تنضيف هاد المكونات هنايا. بسم الله. ونرجع لكم البنات بعد ما نحيد هادشي كلشي من هنا. البنات غنحتاجو صافي هنا راه طحنا لاكاط ديالنا. هنايا عندي سميتو، عندي مشات لي السميه، رقائق ديال الذره اولا الكونفليكس كان عندي، وطحنتو كما كتشاهدوا، وبمذاق ديال العسل، وطحنتو مع شويه ديال الملح. المهم هذا هو اللي عندي، باسكو ما بقاش عندي لا شابلور. هنا عندي 3 المعالق ديال الدقيق، غنضيف عليهم معلقه ديال البودر، هاد خميره كيماويه. غنحتاجو كذلك بيضه واحده، شويه الفلفل الاسود، المهم هي بيضه. نضيفو شويه ديال البزار. هاد الخلطه كانت شفت واحد السيد كان عطاها لي في خطاب صغير. شويه ديال السكنجبير ماشي بزاف، مليحه حتى شويه ماشي بزاف. غنحتاجو الماء، الماء ديال العنبوب. غندير معلقه صغيره ديال المطر، راس معلقه صغيره ماشي تما، انا نزيد شويه صافي. غادي نضيف البيضه باش نحيد هادشي اللي لاصق هنا. بسم الله. نخلط هاد المكونات عاد نضيف الماء. المهم الا نتوما عندكم البنات لا شابلور ديروها من الافضل. خذوا غير البابه ديال الخبز وخلوها تكرم وطحنوها. غادي نضيف شويه ديال الماء، كنضيفوه بهذاك الكاس تاع العصير. تشوفوا ما العكز اللي فيا، انا راه كنتعامل معكم عادي بلا زواق. صافي غنخلط هادشي تيولي عندنا بحال الخليط ديال الكيكه. المهم نخلط المكونات البنات ونرجع لكم. صافي ها هو البنات الخليط ديالنا راه وجد كما كتشاهدوا. خليكم معايا باش ندير مقيله ديال الزيت تسخن ليا شويه باش نقليو ان شاء الله هاد البركر ولا شنو غنسميوه.
لما شعلت على المقله ديالنا بعد ما غسلتها درتها هنايا باش سخن. هنا غادي ما عرفتش كيبان لكم ولا كيبان. المهم هنا غادي ندير الكويرات ديالي، كرات اللي غادي نقليو. انا نحاول نديرهم شويه كبار لان عندي الخبز كبير. نجيب شي طويوه ولا شي نحط نجيب حتى الصينيه اللي حدايا. كنرجع هكا نحاولوا نجمعوا البنات ونقرصها. نسالي هاد العمليه البنات ونرجع لكم. هانتوما البنات هنايا بعد ما كورتهم كما كتشاهدوا درتهم في هذا الخليط وراني حطيتهم دابا في سميتو وغنقليهم. بسم الله. غير كيطيب اصلا. ماما نقصي ديال البوطه هكا. صافي نقليهم البنات. المهم هانتوما الطريقه كنحطهم هنايا. باش نحاول نجمع ندير الزيتون كنحطها هنا نقلبها هكا ونهزها ونحطها هنايا في هاد الفتات اللي درت وصافي كنقليها. صافي هانتوما البنات راه بدات تتقرا. دابا البنات بعد ما قلينا هاد سميتو غادي ناخذ الطويبه هنايا. بسم الله. غادي ندير واحد ما نديرلوش الفرماج لان الوالده ما كتاكلش الفرماج. عندي هاد لا مارك البنات ديال البرجر كازينو، هو تيكون احمر. بسم الله. دخلتهم الفران. هاد الخبز كنشري هاد لاماخ بغيتي نوري لكم هاد لاماخ. هنا غادي ندير الخس بعد ما غسلناه بطبيعه الحال كلشي. غادي ندير قطعه ديال سميتو اللي قلينا. غادي ندير بصله هنايا هكا وغادي نضيف له قطع ديال مطيشه وغادي ندير الفرماج من الفوق. ديروا لي صوص اللي بغيتو البنات وكلشي. انا لي صوص كنخليو كنحطهم لهم اللي بغا الصوص كيدير. صافي هكا وغادي ندخلو الفران باش يذوب ليا الفرماج. غنكمل على طريقه البنات ونرجع لكم بعد ما ندخلهم ان شاء الله الفرن. دابا ان شاء الله هنا البنات غادي نوجدوا الديسير اللي غادي نرافق مع البرجر ان شاء الله ديالنا. هنايا عندي قشطه طريه درتها هنا كتبقات لي ودرتها هنايا. نزيد شويه. المهم ما عارفاش نتوما ديروا على حسب عدد الافراد ديال الاسره. انا ما البنات راني ما كنعرفش ندير داكشي بالقياس ولا بالحساب. ما عيني ميزاني صراحه. هادي جوبونس ديجا فيها السكر. بقى لي شويه من هذاك دانون الياغورت الطبيعي غادي نزيدو واحد 2 معالق هنايا. غادي نطلع بعدا الكريمه ديالي.
نرجع لكم البنات بعد ما طلع لينا الكريم. نرجع لكم بعد ما طلع الكريم. هنايا غادي نكمل هاد الدانون. باليا قبيله يطلع. انا زعما خفت اول مره غنديرو راه حيت شاطله هي ما بغيتوش يطيح. نطلعات ونرجع لكم على خط الله اكبر. صافي ها هي البنات كما كتشاهدوا راه طلعات كما كتشوفوا. المهم دابا ندخلها للثلاجه تبرد وان شاء الله خليكم معايا باش نقطعوا لي فخوي اللي غادي ندير الوسط. هنايا ان شاء الله غنكملوا الديسير ديالنا. غادي نجيب موس شنو ماضي. هنايا عندي الخوخ، عندي التفاح، عندي بنان، وعندي هنايا غسلت الفراز. بسم الله تبارك الله. راه الوقيته ديال الفواكه دابا، استغلوا الفرصه. اصلا المنطقه فين كاينه انايا دونك معروفه تبارك الله كاين الخير. نجي اصلا غادي نستغنى على الجلده. المهم نقطع هاد الفواكه البنات طريفات صغار ونرجع لكم باش ما يكونش الفيديو طويل. المهم هنايا قطعت الخوخ على بركه الله. غادي نقطع الفراوله. المهم نقطع ثاني الفريز البنات ونرجع لكم. بعد ما قطعت الفريز مع الخوخ غنقطع هنايا شويه ديال الشهديه، واخا مازال ما طيباش مزيان ولكن سكتو طويرات حدايا داكشي علاش كتسمعوا الصداع ديالهم. بعد ما ساليت التقطاع ديال هاد الفواكه غندخلهم يبردوا ونرجع لكم ان شاء الله. دابا هنايا ان شاء الله غادي نمونطي هذوك الديسير اللي قلت لكم اللي وجدت مع بطيطه. المهم عندي هنايا بوش فيه الدويه. غادي ندير لا كريم دودو لداخل. بردات مزيان. راه اجي ديري لي هاد هاكي. صافي هنا نقطع هاد التفاح والبنان اللي بقاو لي كبير. نقطع واحد الطريف ديال التفاح. صافي على بركه الله نمونطي هادشي. بسم الله.
نضيفو طبقة ديال الفريز، غنضيف طبقة ديال التفاح، غادي نضيف طبقة ديال البيش، غادي نضيف طبقة ديال البنان على هذا الشكل، غادي نضيف طبقة ديال البطيخ وطبقة ديال الشهدية. بعد ما ضفت الكريمه اللي شفتو هنا عاد غادي نزوق. على هذا الشكل غناخذ النوتيلا وناخذ ديك اللعبه ديال المكسيك نوتيلا من الفوق ونرجع لكم البنات. وهكذا البنات جا الشكل النهائي ديال، وهكذا جا تشيكن برجر ديالنا كما كتشوفوا البنات. هي لي فخوي ولا الديسير اللي غادي نرافق مع هادشي. المهم نتمنى يكون عند حسن الظن ديالكم. الا عجبكم لا فيديو ديالي لا تنسوا الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس، ومرحبا بالتعاليق ديالكم وارائكم، وبصحه وراحه الله يعاونكم.